السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأحسنه تقويما، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وزملائي الأعزاء، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الصلاة وأهميتها. يا إخواني وزملائي، إن الصلاة فريضة إسلامية أكيدة، إنها ركن متين للشريعة الإسلامية، إنها أساس للحياة الإسلامية، إنها بناء يقوم عليها الصرح للإسلامي، إنها مكيال للصلاح والفلاح، إنها مقياس للنجاة والرشاد، إنها غذاء الروح والنفس، إنها غذاء الروح والنفس، إنها شعار الصالحين وسيمة للمتقين، إنها تسلية للهم والحزن، إنها قرة العين والقلب، قرة النفس والروح، إنها تذهب النفوس الخبيث، إقامتها إقام الدين وهدمها هدم الدين. يا إخواني، لها منافع جسيمة، لها فواعده عزيزة. يا إخواني، ناهيك بأهميتها. إن الصوم واحد، والزكاة واحدة، وعقيدة التوحيد واحدة، ولكن الصلاة متعددة لكل حال ولكل وقت. هذه الصلاة الخمسة، هذه الصلاة الجمعة، هذه الصلاة العيدين، هذه الصلاة الخوف، هذه الصلاة المريض، هذه صلاة السفر. ناهيك بأهميتها أن المكان الذي تؤدى فيه الفريضة، إن الصوم لا يجب إلا في الشهر المخصوص، أن الحج لا يؤدى إلا في المكان المخصوص، لكن الصلاة حررت عن القيد والخصوص، فجعلت لها الأرض كلها مسجدا برا وبحرا، سرا وسريا. ناهيك بأهميتها أن المكان الذي تؤدى فيه الفريضة تنور بها وتشرف، فهو بقعة منورة، بقعة مشرفة، بقعة مكرمة. يا إخواني، ناهيك بأهميتها. انظر إلى هيئتها، إنها تحمل في تيتها ومعاني عجيبة. أما عرفت حقيقة قيامها فيحث على ترك شهوات القلب. أكتفي بهذا الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.